أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس برب الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر من شر الوسواس الوسواس الخناس الخناس الذي يوسوس يوسوس في في صدور الناس صدور الناس من الجنة من الجنة والناس